كمية من التعليقات انا طبيت عليها على الفيديوهات اللي انت تنزلهن ومقابلاتك ويا العالم اللي تستضيفهم. اكو كراهية وحقد وحكي عليك، ليش؟ شنو السبب؟ تدرين شيء؟ اكو عندنا اكبر مشكلة نصادفها، مو اني، كل الناس، انه الناس تحكم عليك من reels، مستقطع من الحقيقه، جزء من الحقيقه، يعني ما تشوف حلقة كامله. هاي المشكله. يعني مثلا اكو ناس ما تروح تشوف الحلقه، اني ايش اقصد بهذا السؤال او انا ايش قايل قبله، ياخذون بس السؤال اللي ممكن يجي عليه like او يصعد ويصير trend، okay؟ فشي يسوون؟ ياخذوه هذا، يستقطعون الجواب والسؤال، فياخذون جزء منه، فعادي اني اجي اشوف. بس ياسر، كمية كبيرة من التعليقات ضدك. يعني لا تقربوا الصلاه، يصير اني بس اقول لا تقربوا الصلاه؟ الله سبحانه وتعالى معناته يجي غير هي بسم الله الرحمن الرحيم، لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تفقهوا ما تقولون. انت من تجي تستقطع هاي الايه تطلع كفر او يطلع انه دعوه هيك، فالناس تستقطع جزء من الحقيقه، فيصير تعليقات سلبيه. وكل شيء هم قلتي شيء بداية الفكي، كان كلش ناس اذا ما تنتقدك معناته انت ما موجوده. زين، عندي سؤال ثاني. يلا. لو انطيك العصا السحريه، اقول لك يا هاي بيدك، شو تسوي؟ يمكن هذا السؤال لو مو بهذا عمري كان اختاريت اشياء هواي، بس بهذا العمري انه اطلب بس من الله سبحانه وتعالى بس انه الله يزيدني قناعة باللي قناعة اللي عندي بيها على نفسي. انا كلش مقتنع بنعم رب العالمين، كلش مقتنع باللي طاني اياه الله سبحانه وتعالى. العصا السحريه بس هل قد تسوي بها؟ انه يخلي القناعة مستمرة عندي وحب حقيقي. حب حقيقي صعب. انه تلقين حب حقيقي مو يحبك صعب. مو يحبك لانه انت فلان، يحبك لشخصك، مو هذا يحبك الوقت. لانه عندك هالقد او عندك هيج او راكب هيج او تملك هيج. احبك لانه انت هيج، احب روحك. تحبين؟ شوف، بالوقت الحالي يعني لا، الحمد لله ما عندي. تعتقدين الحب ياخر الفنان لو كلش يقدمه؟ يأخر الفنان الحب. لانه يبدي هو يقيدك. يقيد الشخص ياسر. شوف، انت تركيزك على شيء معين. هسه خلي نجيبها نحكي هيك يعني عادي. okay.